السلام عليكم، أعظم الله لكم الأجر. السؤال: كيف يكون الحسين عليه السلام مصباح هدى وسفينة النجاة؟ يكون مصباح هدى لمن؟ لمن كان ذا بصيرة، بصيرة يعني الله كاشف عن الحجب، ما ماكل حرام، أغلب الناس الآن ماكل حرام. ويكون سفينة النجاة لمن كان حسن السريرة، يعني قلبه نظيف طاهر، قلبه ما بيه أنانية وتكبر. فإذا أردنا هذا النور الوهاج الحسيني فعلينا شنو؟ أن نتبع منهجه، نتخلق بأخلاق الحسين. المصباح لا يحتاج، لا يطلب المحتاج إلى النور، بل يطلب المحتاج إلى النور. والسفينة لا تطلب طالب النجاة، بل يطلبها طالب النجاة. احنا الآن نختصر لك إياه، احنا الآن أمام خيارات ثلاثة: إما أن نمشي بطريق الحسين عليه السلام، وهذا الطريق صعب، يعني هذا الطريق ما انتهى بمقتل الحسين، وإنما هذا الطريق مستمر إلى يوم ظهور الإمام عجل الله فرجه الشريف المصلح العالم المنتظر. فهنا أكو عقبات أمامنا، شبهات، يعني يريدون يحاربون هذا المنهج الحسيني الإصلاحي، مثل فكرة الجندر. فكرة الجندر هي ضرب للقرآن، يعني شلون هذا الحرق القرآن؟ هاي نفس الشيء، هاي حرق لتعاليم القرآن، لأن يعني الله سبحانه وتعالى ميز بين الرجل والمرأة، ميز مو يعني أنه احتقر المرأة، لا، وإنما المرأة مكرمة ومعززة، المرأة هي الأم، هي الأخت، هي الزوجة، لكن أنوثة، حمل، الشيء الثالث الأمومة، كل هاي موجودة عند المرأة. أما الرجل بعد هو الله سبحانه وتعالى خلق رجل، شجاعة والجهاد والمواقف والبسالة والقيمومة، هو هاي كلها يتحملها الرجل. فإحنا أمام خيارات ثلاثة: إما نصير حسينيين ونتبع منهج الحسين، وهذا الطريق محارب، شبهات. شوف الآن التواصل هذا الاجتماعي قد حرب، قد يشوهون بالقضية الحسينية. زين، والقضية الحسينية مستمرة، وهي التي توحد الناس، خصوصا الرواديد اللي ماخذهم طمع الدنيا ويقرون للحكام الظالمين، هذول أي ثواب وأي أجر ما لهم. يعني ما أحدد أنا خطيب معين، أي خطيب، أي رادود، أي مهوال، أي واحد يقرأ شعر يمدح الظلمة ويمدح اللي ياكلون حقوق الناس، فهذول كل ثواب وكل أجر ما لهم، ويأكلون في بطونهم نار، سيم ياكلون، سيم حياية عقارب ياكلون هالفلوس هاي، سود الله وجوههم إن شاء الله. فقلنا نحن الآن أمام خيارات ثلاثة: إما نصير حسينيين، نعم، بعد، ويا إما الدور الثاني نكون زينبيين، نسائنا تكون قدوتهن الحوراء زينب، وشجاعة زينب، وبطولة زينب. الدور الثالث، وهذا أزيد الناس ماشي عليه الآن، الدور الأموي اليزيدي اللي هو دور القمع. فأنت مخير مثل الحر، خير نفسك مثل الحر، يا تصير ويا الحسين ويوميا تصير ويا الحسين، لأن تواجهك شبهات، تواجهك عقبات، تواجهك يعني أمور كثيرة، شهوات، نظرة حرام، فأنت خير نفسك، يا تصير من ربع الحسين، يا تصير من ربع يزيد بن معاوية والشمر. زين، وأسأل من الله سبحانه وتعالى يوفقنا ويوفقكم لخدمة الحسين، ونتمسك بهذا المنهج احنا وعوائلنا وبناتنا وشبابنا. الشكر لله ما قصروا، مواكبهم ويوزعون شاي ويوزعون ماي، يعني اكو صار رواديد يقرون وخطباء، وان شاء الله الله يوفقهم، الله ينجحهم في الدنيا والاخرة ويقضي حوائج الجميع، ونسالكم الدعاء.